من سنين واحنا بنعمل هذا الاشياء إلهم عشان نخليهم يعيشوا في جو الطفولة، لكن كله راح. هذه غرفة الأطفال طبعا. اتفاجئوا الأطفال بحجم الدمار والخراب في هذه الغرفة. كل أحلامهم ذكرياتهم وطفولتهم كلها فيها طبعا. تحكي لعمو كلتر من أما كيف مريول المدرسة فصلنا لهم إياه عشان يكملوا عامهم الدراسي، كله مزع خرب. إيش ذنب الأطفال في هيك حرب؟ بدنا نعيش بس، أحلامنا كلها بتروح بتضيع، فيش رؤية للمستقبل. الواحد بطل يفكر في المستقبل لأنه المستقبل صار غامض بالنسبة له. يعني كل حرب بنحس بالويلات، الدمار والحروب. تعبنا، بكفي. هذه مش حرب، هذه إبادة.